Ola Énergie. Prenons la route ensemble. Visitez dès aujourd'hui votre station Ola Énergie la plus proche. أورو ريبار قطع غيار لجميع أنواع السيارات، جودة وضمان وسوم مناسب. الوغ جربنا عملناه الدوب مخرج ووقت عملنا سفره طويله مشينا حتى كشي لافريك دو سود باش نجربوه في البلاد وين مصنوع هو لو تو نوفو فورد رانجر تبع الماركه الامريكانيه فورد وعنده تو لا دي ان لو سافوار فير نتاع لي بيك اب نتاعها حاجه مهمه لينا نجربوه في بلادنا دون لي كونفيغوراسيون اللي موجودين في تونس على طرقاتنا دايوغ جبنا لكم لي كونفيغوراسيون الكل من ليكس ال تي ليكس ال اس حتى كشي سا فيرسيون اكستريم الرابتور اما قبل ما نجربوهم هذا اش عندكم اليوم في اوتوبول من اوتو برو تبعوا لي كونساي اورو ريبار تشوفوا كيفية تصنيع زيوت اولا انرجي وفي الليسي اخترنا لكم الفورد رانجر والجاكواغ اف بي دوك اللي نتاعنا اليوم هو الفورد رانجر كما تعرفوا فورد ماركة أمريكانية ومعروفة برشا في بلادها باللي بيك اب تصنع فيهم من الستينات أكثر واحد اللي معروف هو الاف 150 لو غران فخير نتاع الرانجر عندها دونك تجربة كبيرة ياسر في اللي بيك اب هذاك اللي خلات موديلاتها ينجحوا الاف 150 أكثر موديل اللي يتباع في أمريكا من الأكثر واحد في العالم ديما موجود على البوديوم والرانجر أكثر موديل مباع في أوروبا. اليوم هذا جيل الثالث اون سكسيس ستوري من اللي خرج اول جيل في عام 98 من اللي موجود في تونس زاد دار الفا فورد جيب فيه من 2012 يعجب افيك سون لوك تري امريكان بالكالندر هذه الكبيره كرومي مكتوب فوق منها رانجر افيك لو غرو لوغو فورد في وسط منها عندنا دونك 3 فيرسيون في بلادنا l'XLS هي هذه أول فيرسيون l'XLT la plus optionnée et sa version extrême هي الفورد رانجر رابتور هذيك الزرقاء اللي تعجب برشا ان فري سوكسي الوغ l'XLS عندها دي جونت 16 بوس في l'XLT نلقاو دي جونت 17 بوس et une première l'avoué ولاو full LED les deux versions suréquipées الزوز avec les marche-pieds et les anti-brouillards. من لي بوان فور نتاعو دونك هو سون ديزاين هذاك اللي يخليه يعجب اما اللي باش يخليه ينجح هما سي بيرفورمانس خاطر كي نمشيو كهرباء كيما هذه دو تيب بيك اب يعني بروفيسيونيل باش نخدموا بها نلوجوا قبل كل شيء على لي بيرفورمانس لي كاركتيرستيك تكنيك مثلا قد يرفع لي كاباسيتي فوليوم
زاد لا باغ دو روموركاج هذه بالكروشي داتلاج يخليو الفورد رانجر يجبد حتى شي 3 طرانت ونص انورم وبالطبيعه لو كوتي براتيك كيما لو ريفيتمون تاع la benne هذه une protection une technologie brevetée Ford très pratique كيما les arceaux تاع البن en acier inoxydable. It's time to move along. هذا للإكس ال اس والإكس ال تي اللي مغرومين بالكراهب يعرفوا بالطبيعه لا فيرسيون رابتور نتاع الرانجر يعرفوا سيت فينيسيون اللي شفناها من الاول توا 10 سنين التالي تقريبا على الاف 150 نفس الخاصيات الكهرباء ولات فريمون غوله وحش نفس لي موديفيكاسيون عرضوا فيها شوفوا هوني في الليزال عرض 17 سم اعلى بخمسه الكهرباء تقلبت عندنا لا كالوندر ولات كحله ما عادش نلقاو في وسطها لو لوغو فورد لا سي فريمون بورمون على الامريكان مكتوبه بالكبير فورد الشيء هذا يوهر الكهرباء كيما البار شوك هوني افيك سيت بارتي اون غري. ماهندرا البيجو بيك اب زاده وعود بلو بريميوم كيما الفورد رانجر اليوم الشيء هذا يتحس برشا من الداخل تدخل في وسط اون كومباكت ولا ان 4x4 المون une très bonne finition des plastiques moussés كيما التابلو دو بور هوني حتى في الديسبوزيسيون نتاع البلانش دو بور سي تري فور ذكرنا لي فورد فوكس عندنا دي زيليمون زاده تاع لا غروند برلين فورد فيوزيون الشيء هذا يزيد في الفخامه نتاع الرانجر كيما لوبسيونات عندنا ان تري غروند اكران تاكتيل 8 بوس ونلقاو فيه لا ديرنيير جينيراسيون دو سيستيم سينك 3 موجود فيه دونك ابل كار بلاي اندرويد اوتو ديما نعاود لكم نفس ليكسبليكاسيون نتاع لوبسيون هذه اللي ما يعرفوهاش واللي عمرهم ما سمعوني. نلقاو دونك الانترفاس نتاع التليفون نتاعنا في وسط ليكرون كي نبرانشيو نجمو دونك نسمعوا الموسيقى نتاعنا ولا نقراو دي ميساج مثلا. نلقاو زاد عند فورد وهذه حاجه باهيه كرا موجوده عند الديار الكل ان جي بي اس افيك لا كارتوغرافي تونيزيان. Bien sûr des options de confort et de sécurité qui m'a le régulateur de vitesse, la caméra de recul, les radars de stationnement, la clé intelligente, on a un démarrage sans clé, touche start and stop. قدام السياق عندنا une instrumentation مزيانة برشا تعجبني من اللي جربتها وقتها en Afrique du Sud puisque عندنا un compteur عادي في الوسط et une instrumentation partiellement numérique على اليمين وعلى اليسار avec 2 écrans. Alors واحدة من الخاصيات نتاع السورانجر هي الراحة نتاعو كيما خلينا الديزاين انتيريور نحسوا روحنا dans une compact une berline في الراحة زادة avec une position de conduite عالية نشوفوا مليح الطريق لي كونفور دو برلين نحسوش روحنا في وسط ان بيك اب جملة كهرباء مرتاحة سيلونسيوز خاصة بالبواط اوتوماتيك à 6 vitesses في الفيرسيون XLT والديريكسيون à assistance électrique. Boîte automatique donc et moteur 2 litres 2 turbo diesel il est عنده 160 زيلة واستهلك به 7 لترات en moyenne ل 100 كيلومتر. نمشيو بيه وين نحبوا باللي كادرو موتريس نتاعو الكاردو سول العاليه et les assistances. Le Ford Ranger a beaucoup d'assistance. Maintenant, le différentiel auto-bloquant. Le différentiel est le système qui permet de gérer la différence de rotation ما بين زوز عجلي. كي نخفوا دورة فما عجلي باش يدوروا أكثر من الآخرين. مثلا كي نخفوا دورة كيما توا على اليمين العجلة اللي على اليسار باش تدور أكثر باش تعمل أكثر ديستانس بفضل الديفيرونسيال. الديفيرونسيال أوتو-بلوكون موجود في اللي 4x4 كي نستحقوه مثلا كي عندنا عجلة ما عادش تدور في الرمل ولا في الطبعة يعدي أكثر قوة للعجلة الأخرى باش تدور أكثر وتعاون الأخرى.
في لي زاد على كونديت عندنا زاد لو كنترول دو ديسونت يعني كي نبداو في هبطه الكرهبه تفريني وتشد وحده تري براتيك سورتو ان مود اوف رود ولكن عندنا سلعه مثاليه قلت لكم فوق التورناتا ساعات دونك يعاون برشا وعندنا لو سيستيم دو كنترول دو تراكسيون. Alors في وسطو كيما من برا عالم اخر كريسي سبور مكتوب عليهم رابتر en alcantara et en cuir, un réglage électrique, le volant هو زاد sport avec cette petite touche de rouge فوق منه اللي تعمل un rappel تاع الفورد performance, ambiance sport donc et compétition باللي palettes au volant زاد الكبار وحتى كان ليكس ال تي ما كان ينقصوا شيء هوني عندنا un univers On a la suspension Fox Racing de compétition digne des voitures de rallye تاع Paris-Dakar très performante. نحسوا un grand confort في وسطها حتى في طريق ياسر صعيب كيما توا وفي الكياس العادي الكرهبة ما تلعبش نحسوها كاسحة وموتور قوي بي توربو عنده 2 توربو دونك سي ان 2 لتر ديزل 213 زيله واسمه مليح 500 نيوتن متر دو كوب كاميون ما يوقفوش هيك نستحقوا قوه دوب ما نزلوا الكوب اللي يبعث لا بويسونس للعجل الاربعه ولا الزوز سا ديبون وين احنا موجودين ورغم اللي عنده القوه هذه الكل البويسونس فيسكال نتاعو 7 شوفو. لهذا الكل عندنا ان بوات اوتوماتيك وركزوا مليح عندنا 10 فيتاس 10 فيتاسات موجودين في البواطه هذه جايه من السبورتيف نتاع فورد موستانج. كما فهمتوا كما نجمتوا تشوفوا les Ford Ranger sont très performants, très efficaces en mode cadran motrice. عندنا هوني المولات هذه باش نختاروا le mode de conduite اللي نحبوا عليه دورو موتريس 4H ولا 4L هما les différents modes de motricité نتاع العجلي وعندنا بوكو دات زاده الكترونيك كما مثلا توا ننزل على الفلسه مود اللي موجوده على الفولون ونلقى بليزيور مود تو تيران. عندنا المود سبور زاده on a قرا لكم عندنا un mode de gazon gravier neige un mode pour les rochers ou une Alors بالنسبه للسوم كما شفتوا اليوم 3 فيرسيون الاكس ال اس الاكس ال تي والرابتور. رسوم الرانجر يبدا ب 148 مليون و990 دينار الكلهم اون دوبل كابين اي كادرون موتريس. كان انتم زاد الكهرباء هذه عجبتكم تنجموا تزيدوا تكتشفوها في لي شوروم الفا فورد.